وقبل ما نبدأ تسمح لي بس أقول حاجة سريعاً جداً برضو، لأن ده يوم بالنسبة لي يوم مهم جداً. النهاردة عيد ميلاد والدي، فأنا بس كنت سريعاً عايزة أقول له كل سنة وحضرتك طيب يا رب، ويديك الصحة ويدي أهلينا كلهم الصحة يا رب، ويجعلنا دايماً بارين بأهالينا، لأن أهالينا ما فيش حد بيخاف علينا ولا حد ضحى عشانه عشاننا زيهم، فيا رب نكون بارين بأهالينا لما بيكبروا وبيبقوا محتاجيننا. ربنا يديكوا الصحة دايماً يا رب، ويخليكوا زي ما بيتقال كده بجد تاج على راسنا. عقبال مليون سنة، كل سنة وحضرتك طيب، ويا رب يسعدك أيامك كلها. كل سنة وحضرتك طيب يا فندم، كل سنة وحضرتك طيب.